في الاخر عارف راسي انا خاسر، ماشي خدام مع الدولة اللي غتخلصني كل شهر. انا خدام ديال راسي، لا بغا نخسر شي حاجة ديال الفلوس عارف راسي واش غتكون شي دخول ولا ما غيكونش شي دخول. ما علينا، في الاخر ميكت عليها، مرة الاولى، مرة الثانية، مرة الثالثه، خلي المعيور. انا ما عمرني شوف واحد القضية تيقول لك شوف الراجل شوف واحد القضيه، انا ما تنحملش الراجل اللي تيحقر تاع الراجل، وحاشا انسان يحقر انسان على مرأة. هذه اول حاجة. صافي، في الاخر جات واحد المشكله، جاو عند في الاخر سقط. واش هي اللي داتك الحبس؟ اه، هي اللي داتني الحبس. علاش داتك الحبس؟ علاش؟ داتني الحبس. هي قالت لهم راجلي ما بقاش خدام، ما مهليش فيا. ياك انت اللي جبتها من المغرب؟ انا جبتها من المغرب، اقسم بالله ماشي قضيه، انا عارفه ما نبقاش نوريك الوريقات، ولكن الا كان شي حاجة راه اقسم بالله تنوريك كلشي. انت اللي جبتها من المغرب وجبتها للطاليان وكلات وشربات وسخنات في scaldamento وضربات الباستا وشربات كابوتشينو ولبسات وتكسات واويتيها وغطيتيها وكبرتي بها وداتك الحبس. وداتني الحبس، اقسم بالله تشري الدار فيها 220 متر سي الفقيه، 220 متر. هو صح. على كتافي ولا كتافي. حشومه. قلت لها والله حتى حشومه بالله. وفي الاخر هي مشات عند المحامين ديالي باش دير التنازل، وبقى فيها الحال وندمع فيها الحال. قلت لها شوفي، قلت لها القانون ماشي قضية غتمشي، راه كان القدم الزمان كما تنقولوا. دابا هي التهمة باش المشاكل. التهمه باش دعاتك، شنو هي التهمة؟ التهمة اللي فاش دعاتني على ما قالت لك على التكرف، كنت نتكرفس عليها وما مهليش فيها وما عطيش ليها القناعة ديال الحياة ديالها باش تعيش. وهذا الشيء كاين. وسي الفقيه، واش نقول لك، انا دار الحمد لله شاريها في 220 متر، نقولوا العيب السي الفقيه ولا؟ شوف، وحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا زدت لك شي كلمة ونقصت لك شي كلمه، بغيت ربي ما يسامحني في هذا النهار. وحنايا حنايا قلت لي مؤخرا حنا تنساموا مع بعضياتنا، ياك تنساموا. انا منعوني ما رجعش لداري، ياك هذيك داري، انا الحمد لله ساكن دار ديال الوالدية دابا، فهمتيني؟ هي عندها حق. شوف القانون، كي القانون ماشي حيت القانون هذا قانون على كل شيء، ماشي عليا انايا. هي عندها حق دابا ولادي تيجيو عندي هنا في الدار عند والديا، هي تجي عندي لهنايا، واني قالوا لي باقي لك حد دابا الحمد لله بقى واحد الشهر باش نسالي، فهمتيني؟ باقي واحد الشهر ان شاء الله باش نسالي، تنخرج تندير شي خديمات مناسبات. والصراحة ما نكذبش على كاسي الفقيه، ضيعتني في حياتي، اقسم بالله ضيعتني في حياتي. ما عمري تمنيت، فهمتيني، في حياتي نتلاقى. قلت انا واقسم بالله كنت باغي نتهلا فيها، ماشي قضية بغيت نتمنى شي حياتي تكون منوره، تكون منورة، واني حشومه حشومه، حيت بنادم تيجي هاد الغربه، تيجي هاد الطاليان، تيبان ليه كل شيء عنده في حقه. واش انسان كان راجلك خدام عليك، الباليزه انت تبارك الله عامره، وعدتي دابا تسير عند ال comune باش يعطوك باش تعيشي في الشهر، ماشي حشومه؟ وانا اقسم.